السلام عليكم الشيرات، اللي معاكم قدروا نوض الصباح. راه ساجد، هيا راح جاب كرواسون، جاب الحليب، جاب presse، شرا، جاب الآلة ال yaourt pardon. هيا راه مبكر، راه مبكر، راه نشيط نشاط نشاط كما قالت لك آلاء، نشاط نشاط. صبحتوا خواتاتي، كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ الحمد لله. كنت jus، انا هذا jus اللي ضروني في الزمار. تشوفي dans ال frigidaire. انا ما نشربش، انا حصل الصحة هو مليح الشير، بصح حلو ولا غالي بزاف. شوف قدم يجيب لي كرواسون، كيبرهشني الشيرات، يبرهشني وانا دايرة le régime. نجيب الكرواسون زعما على بالك انا كي ويخير، عباك يخيره. نقول هذاك. إيه، je fais le régime. Je fais le régime, moi, la taille, hein. Non, ben, je fais لي le régime, hein, كادور. Pourquoi كادور؟ Pourquoi تخسر لي le régime؟ هاكي الآلاء تاعها باش تاكل الكرواسون. هي تبغي الكرواسون. نوضها نوضها، قالت نوض على 8. حنا العرب عندكم قلعت هذا باش ما نضلش ناقص. هذا علم هذه شكون؟ هو علم، هو برهشني. انا كنت ندير la classe وكنت ندير تاعها، قال لي بوسه. تهضري صح، كي باغي تزيدي تغسلي. بزاف شي ضربك في الزمار هذه تاعها. عباك هذا surtout الاخر تاعها. واه. هذا يقعد تحت، هي تنرفي باش هذيك القزه اللي تبقى تحت في القنت. ايوا ندير لها هكا، واخا ها نوريها، واخا نديرو لها كيما هكا، نديرو لها كيما هكا ونحضرو تاع بكري تاع كوزينه من عام. عندها واحد الصباع يخلع. عندها الصح سي قدور، ديروا j'aime، ديروا الباويات. لا لا، درتها. stop، هاك stop، دار stop كادو. هذا الساعة فريجيدير صغير. ما درتيش؟ لا صاي، درت غير صاي. شو ملي دخلت والله الحليب جبته حامي هادشي الصباح، حلبت البقرة ضربتني شوية، سكتني شوية. هي دروك الشوكولاتة هذاك مسكين تاع البود اللي زرتوه لنا، دروك الواحد اللي يشري pain chocolat دوك شي خاصة شي يقولوا pain chocolat. الشوكولا. لا، كسرة بالشوكولات. هي روحت انا زدت دروك obligé نزيد لها النوتيلا خاطش باش تبان غاية. خاطش ما كانش، ما فيش كاع الشوكولا، غير حنا عطاونا غير الكسرة هذه، غير كسره، غير كسره الشوكولا الشينات غير شوية. كسره هذه، غير كسره. هي وانا غادي ندير فيها هذا زعما، هذا غادي نرد، هذا ما ناكلوش، غادي نرد الخدمي. تبقى هذيك شوية زعما الا واحد يلحسها هكا خاطش بالنيوتيلا ما تضيعش. علامة. نديرها واحد في صبعه ويلحس. سمعتوا الشيرات؟ شابه شابه. ايوا وتقلبوا pain chocolat هكا وديروا لها هكا، شوف او. كادو عمرتها وياه عمرها بنيتين. انا ما هكا دير الحس. ها. وحده معنا تديرونجا مسكينه. لا. قالت لك تعيفي انت وراجلك من تاكلي، ديرونجيتها مسكينه. صح، غادي نقول مول اللي يخدم pain chocolat يخدم لنا تاع مساكين، تاع pain chocolat اللي ما يسمحش والكسر اللي ما تسمحش. واه سمحي لنا avec tous mes respects. هذا كرواصون، شوفوا الشيت، كاينه كرواصون، كاينه pain chocolat، مش كيما نتاعك. لا لا. مخسرها غير في الشوكولا. يدير ماشي ما يديرش، بصح ما يديرش. ما يكثرش. كون فاهمين. حبسنا هذيك قلتو سير كادو. هنا. ثاني هاودا عندي صوالح يق نطلع parce que انا تدخل 10، يق نطلع قبل راجع غادي يخدم. هاودو معاه عندي صوالح نقضيهم. هنا درت محمر تاع الزيتون الشيرات، درته غير بالعظم تاع الدجاج، جا واحد الزيت واحد محمر تعرفوا محمر، راني درتها معكم الوصفة الشيرات. وغادي نجيبو معنا دجاجه محمرة. ونديره به نديرهم. انا ما غاش نفطر هنا، قلت راني معروضة بركوكس. الحبابات غير يسمعوني في خاطري حاجة يديروها ويعارضوني. الحمد لله قلت لكم الله يخلينا الحبابات، كاين la famille لا يديك لا يردك. هنا دوك ندس هذا جابها فاردو الشيرات، هي تبغي هذا، تبغي تشرب. انا نشرب لي هذا وما تشربليش وما تروحليش هكا صايمه الشيرات. تشربي هذا الياغورت الصباح. déjà اليوم غاي شربت chocolat au lait، كانت كرواسون الحمد لله يا ربي. الصباح ها مسكينه حاطه كايها. اليوم عندهم ال maths وحشية anglais، زعما اليوم صباح الحمد ما كاش حفيظة. شوفوا هاني غسلت صوالحي، غسلت عيني ادو مني اي زعما او لو فايده من عندي. هذا البارح نقش نشرطه صاي الشير، خاصني rideau شباب. شرت الكوزينة راني نحوس لي rideau، رانا مكوموندين تاع هذاك. لا شوف عندكم هذه تاع بدعيتي اللي معلقتها هنايا، قال طارت لي في الماشينه. رانا مكوموندين هذاك دوك لا كيجيبوه لي من Alger الشيرات، خاطر هنا في وهران غالي غالي. هذوك الريدويات تاع كيسموه، راني مكوموندي هذا غادي يجيبوه لي غالي. حنا هنا وهران درناها كاع راجلي غالي بزاف، غير 1.5 مليون، 1.6 مليون، راكم فاهمين. هذا غادي من يجيبه نعطيكم la page تاعه اللي تبغي دير، نعطيكم la page تاعه تاع راجلي يهضر معاه في الواتس من Alger جايبينه، راكم فاهمين. صاي نقي دوك نخرج هذيك ال sachet تاع راني منقيه كلشي. هذه باش كي نروح عند المرا درت لها الكاطو، ها voilà انا رايحة عندها، درته معاكم تاع السيار كلشي راني منقياته. درت هذا فريجيدير راكم فاهمين. ديك تاع دارنا هذا الحوش هذا لعبت فيه قليل، هذا الحوش حسرة. هذه جارتنا مسكينه اللي حكيت لكم عليها، نقسم لكم بالله الشيرات لو كان يحلوا فين يديروا فيلم يديروها مسكينه، يديروا لها فيلم. هذه جارتنا الشيرات دارها اقسم بالله العظيم ما شافت نهار تاع فرحه. هذا الدار دروك صايت بلعت كاع ماتوا. تخيلوا نقسم لكم بالله شفت كي نتفكر صغري فوتها عندها، كنت نضل عندها واحد المراة. شوفوا غير في علاج الاولى مات ولدها 77 قد خويا صغير، مات هو الاول الشيرات الاولى ولدها. عاود شيرات صح مات راجلها كان facteur، شكون ما يعرفش في العيون، مات العيون يعرفوا facteur مسكين الله يرحمه. زيد تقعد تاعها عاشت هي وبناتها زوج، عاشت زعما شوفوا موت تعزي فرحة تجي تحضر. اش غادي نقول لك، تعرضيها اي حاجة تصرى لك. انايا اللي تصرى عندنا في حنا الكاطو تاع العيد حنا الاولين زعما ما قطعتهاش الشيرات. الكاطو العادة تاع بكري المولد كنا عندها، كنا اللي مترسل لما ترسل هاد الشينه من عندها واحد الدار كي دايرة يا اللي ديروا يا اللي لساناتكم يديكم غالبينكم، يا اللي لساناتكم. عندها خلت واحد السكنة غير خوتها راهم هنا كاريين، خوتها داو هادو صاير حوانيت مسكينه. عاود تموت بنتها الكبيرة، تموت بنتها الكبيرة، هي من بنتها الكبيرة صاير خلعه بدات تتمرض، ماتت هي. راني نقول لكم فين مالك الشيرات، دار اللي زغريتها فيها ما صراتش. شتجي بنتها هذه مسكينه التالية انا فايتها بعام الله يرحمها الجوهر، استاذه كانت استاذه زعما هكا مسكينه، ولات زعما تجي العيد زعما ما قلعتش هي العيد تاع امها الكاطو، تجي هي اللي تغفرنا كاع الجوج. قالت لما انا عاد تما ما نقلعهاش قابصه الكاطو هي تجيبها لنا نهار العيد. اي شي صح راحت للترك زعما قعدت تعيش هكا مور موت امها. عاود مرضت نهار داوها للسبيطار جات ماتت. هذيك الدار خليت الله يستر يا ربي. انا من نجي هنايا نقعد قاعدة الشيرات اقسم بالله علي العظيم لحمي يتشوك الشيرات. انا مش في دارها هذوك التواقي كانوا زوين، نفوت على خالتي فاطمة ديك حتى الماكلة تاع دارها، ديك الطابله دايرة داك ال vase تاع الورد كان عندها les roses، ناس تقلع من دارها les roses وكاع دير في داك ال vase les vraies roses ماشي تشريهم من الخش. دارها كي دايرة الحوش كي داير. اللي نقول لكم فين تقدوا ديروا فيلم على هذا الدار. انا كي نشوف دارها لحمي تشوك. لعبت قليل قلت في هذا الحوش يا محمد، كانت واحد الشجرة تاع سونطاروزا هذيك البرقوق، سونطاروزا شيت واحد البرقوق هاك احمر نضلوا ناكلوا في درنا حامض غير ندير هكا نقيسه. المشماش عندها المليص ديها وخري يا بنات. هذه الدنيا ما كان والو اقسم بالله. مين نشوف دارها هكا نقول يا بلي تعرفوا بلي هذه ال zéro. هذه الدنيا خلت غير السكنة باطل قعدوا فيها مدت بواه بالواحد. قلت لهم بالواحد قاعد يروح في دارها ديك تزغريتها في ديك الدار فرحه ما شافت في ديك الدار ماشي ولا وما كانش بيناتهم زعما ماشي قال ما كانش بيناتهم. هي من موت سميرة الله يرحمها بنتها كبيرة الخلعة بدات صايته مرض فاطمة خالتي فاطمة. هي من بعد لحقتها ماتت جوهر تمشي بزاف مور امها. حبك سبحان الله يرحمهم، اليوم بغاو الرحمة يا ربي، ربي يرحمهم. ديك العائلة، هذيك الجاره ما كاش كيفها، هذيك الجاره نعمه الجاره. هذه هي الشيرات، بغيت غير نقول لكم زعما راني غادي نفطر بركوكس. هي ماي غوز، تعقلوا ديتكم عند هذه المشتريه تاع الورد، هذه هي ماي غوز. راني برا برا الشيرات والله العظيم. انا المهم درتهم فطورهم، جاب دجاجه محمرة ندير الزيتون، وريت لكم الصباح. دوك راني غادية tu m'as compris ناكل بركوكس. راني برا، راني غادية هاكا زعما قلت نلبس وكاع الوقت ما كانش، الوقت لا غالب، كان جا من الخدمة الله غالب. هذه هي الداني. اليوم يتبعونا من قداره، هل من ترحيب؟ رانا غاديين القداره، راهم عارضيني في قداره الشيرات. راني جاية عندكم، عندي تبعوني من قداره je sais. هيا لا قداره، هيا لا. بصح علاش سموها قداره؟ مش عارفه على سموها قداره. عطونا الله يرحم والدكم تفسير تاع. عطونا علاش سموها قداره. قداره نعرفوا كاين قدره. وقداره علاش ما فهمتش. قدارة ولا قدارة؟ دايرين قداره، دايرين في البلاكا قداره قداره. الناس ما غير بنيان جديد الشيرات هذه زعما، هذه ما كانش بحال. لا كاين village قديم. قديم؟ كاين. شنو هذا عملنا جديد. اه صح، وكان village شباب الشيرات زعما، علامة. شتو تاع المالح؟ جارتي انا عند سلفتها، هذه سلفتي واختي اللي قالت لكم اللي توشينا رشيده، قولي لهم نعيمه. ويعطيه انا نعطيه هنا قبل. شتو اختي غير قلت البركوكس مسكينه، درتنا البركوكس. انا هنا عند نعيمه اختي الله يعطيها الصحة. صحتك رشيده. ايوا بركوكس، ايوا الله يسلمك. انا عند اختي، بسم الله. ما شاء الله صحتك رشيده. روعه. وداك راس الحانوت نعيمه. واه. عطيني من بعد منه. هيا صح كل شيء. راس الحانوت كي شباب الشيرات هاك. على بالكم كنت عند امها قالت لي فطري، قلت لها والله ما ناكلها انا غادي بركوكس، والله لا قالت لي قعدي فطري، قلت لها لا. لا وحق امك à part. ايوا الله يسلمك، ربي يخليك نعيمه. انا ميتك نبغيها رشيده. هذه ربي يخليك اختي. ايوا الله يسلمك. دروك دوك وقت القهوة. شيرات نعيمه جارتي سلفت هذيك، حنا سلفتها ايمان اللي حنا عزيتها، اللي عزيت سلفتها هذه نعيمه اسمها نعرفها قبل ايمان. هذه جاره راهي، شوفي كي جيت سكنت 2008 جارتي هي الاولى اللي كنت نهضر معاها وهي كتدخل عندي. هذه رميسه بنتها. ورميسه بنتها، رميسه هذه العزبة تاعنا، هايوا بنتها. شا تقول لهم؟ هاي شا تقول لهم رميسه؟ هم شا يديروا؟ يديروا ال j'aime ويديروا abonner. ايوا ايا وجات امها تنتقهوى معانا، خالتي عيديه جات دروك غادي نتقهووا. ها الخير. شوف انا كاع في هاد انا جبتي مسمن، جبتي البراج، درتي ايمان العشاء تاع الليل. ها شو كي ساجيه، شو بنت المالح كي ساجيه، ها جات درت لنا البراج في الليل. قالت لك درته انا كاع اللي يتبعوني ساجيات كيما كيفي، انا ما كاش تبعني زعما فنيانه صاي. هذه هي الملقى عندي في النهاية ان شاء الله. ان شاء الله خطره جاية نديروا الليلة عند ايمان ان شاء الله، وان شاء الله العقوبة نديروا العرس ايمان ان شاء الله. طلبوا لها رميسه هو ايمان دوك خير يجيني ان شاء الله. طلبوا لها ربي رميسه يجيها ود الحلال. الله الله. سكنتي جديدة هكا مع خواتاتي ان شاء الله كيما اليوم كاع les abonnés. ايوا قالت لكم مرحبا بكم ان شاء الله. نعرضهم كاع رميسه، قالت لكم كاع معروضين. نعيمه كاع نعرضوا les abonnés في العرس تاع رميسه ان شاء الله. ايوا هيا شيت شو قهوة كيجيش. قلت لكم كان خاصني بركوكس، شو قلت لكم؟ ايوا قهوة دي شابه كي نجي نروحوا عند الحباب. انا قهوة بالحليب. واه ديري لي فيديو ما توليش وجهك ولا غير يديها bien noir ولا bien blanc؟ انا bien noir. عارفين وجدنا كاع صوره تاع ليتي وكنت حاسه. واه معليش قهوة بالحليب، حال البرد راه قهوة بالحليب دي الشابة. j'adore مسمن علامة. ميتي اللي تفكرني وتجيبي لي مسكين. واه ما كاش كيما الام، راني نقول لهم، قلت لهم جات امها دروك، قلت لهم جات امها دروك، كاش كيما الام اختي، ها اختي كاش كيما الاميمه. تبغيها كيما هكا couleur؟ شو انا نبغيها noir، واه نبغيها noir انا. غير نجمع معاك اخواتاتي. الدنيا ما فيها. عندنا الدنيا وما فيها والله العظيم. واه. ماشي مشروط يحطوا لك ولا يديروا لك، كان يحطوا لك وقلبهم مزير. يعطيك الصحة. يحطوا ما يحطوا يعطيك الصحة. وقلوبهم مزيره من جهتنا كي نروحوا عندهم ولا لا. كاينة. انا دوك نعرف نحط كرعيه. كاينة اختي. انا نغدا عند الحباب. كاينة. نشرب معاهم غير هكا فنجان قهوه، عندي الدنيا وما فيها. واه. هذه هي. كيما تابع. ريت راني في داري، تروحوا نولوا غير ديالنا. هاتشو لا ما فطرتش، ردت لها فطورها. اويلا جيت افطر بنتي. شرها كازوز كما تقول هي، كازوز ولا الكازوز تاعها. هاويلا هاويلا غادي يشرب، قال لك cadeau دينا tisane. شيات شرب دوايه. ما سقستني شربوا قدام الصباح à jeun مغرف صغيره، قدام الفطور وقدام العشاء. مين تشوفوا الخزان تاعك توزنوا تاع الشهر تلقوه غاية، تلقوه هود لكم، تقولوا غير مغرف à jeun. هذه هي. بسم الله. شفاء من عند الله، شفاء من عند الله. ها نسبو وشفاء بيد الله وفهم الشيرات. هذه هي خواتاتي. سي قدو قال لك tisane ولا لا سي كادور؟ شنو؟ شفاء من عند الله. واه الناس ضربت بركوكس، قصعه تاع بركوكس، ايوا قدرة تاع بوزلوف، زوج مطلوعات. انا ولا والشفاء. انا دروك ما ناكلش. على بالنا بلي الشفاء ما عند الله. انا كنت انا بركوكس بن عمي، ناكل. دروك. شيرات انا بركوكس ناكل ونموت عليه. درت الشباب راس الحانوت حار. شو سي خلطه لك صاي. لا ما لا التخليط تاعي انا. اقسم بالله خلطه لك، تخلطت تاع أوه. قعدت تقلقش فينا راسي رسانا مدارنا. ايه روح نقول لك سي كادو رسانا انا جيت. شوفي شوفي الله يرحم والديك، جيبي لي خدمي، جيبي لي مغرف. راه معول على زيقان. جيبي لي مغرف. قال لي الخدمية يدور قدو نود الزيقة، قول لهم يدور برشيدة نود الزيقة. الله يمالك غادي تبان. جمعنا جماعة، شا قلت لكم؟ قلت لكم في خاطري بركوكس جماعة شابة، حتى جاتني جماعة شابة بلا قصعة. هذه اللي حضرت عرس خوها تعقلوا قصة داروا في الخيمة. هذه هي، هذه سلفت بنت المالح جايبينها من المالح، سلفتها رحت عزيتها. هادو سلفات زوج. ولا تونس تعباتي. دوق دوق محمد تقول لهم دوق البنا، دوق دوق البنا تاع زمان. البنا واعرة اللي دوخها يحصل. surtout انت اللي دوقتك حاجة. البنا اختي واعرة السكة دوق في طبيعة، الا كلا حاجة درتيها لا عجباته سيك شباب تاع زمان بزاف citron يدوب وحده شباب. لا تاع بكري والله لا فيه البنه. خير داك بريستيج شيرات والله تاع قواب الحليب تاع راه طايب. oui تاكل تشينا وريت لهم جا شباب كي جا cadeau زيتون العراس. كنت حاقراه انا، قلت له اليوم غادي نطلق لك عمارك تولي داركم. خاطش انا ما نكذبش عليكم، انا كبرت بالمرميطه تاع ما تعرف الطيب بما. دروك قلت لها يا الزيتون يجي مليح صح، ما كان مليح déjà. ها الفاليزا يواجه، ها شوف هو يلا ما يضحك، ما تضحكش. فاليزا توجدها باذن الله. ان شاء الله العمرة. لا داركم عمرها ما والو. parce que العديان ما يسمعوا فينا، كاين العديان. عاودي واش اللي 29 عبقاش عديان دي تجي في حبه في الوجه، تجي في العين الاخرى، ما عديان ولا ما يروح. كاين العديان يدخلونا عندي العديان. يا ودي روحي يزبلوا لي. عباك الجمعه محمد، اقسم بالله وحده ما عايرتنيش، خافوا غير جمعه، خافوا. كي جيت نكمل فيديو قلت لهم ديروا غير نهار الجمعة ليكم، ما تعايروا زعما، ما تخافوا. هي الجمعة ما عايرتها وحده، هي حطتها لها، هي عايروني، حسبوني زعما غادي ننظر كي عايروا، انا ما عندهم يعايروا فيا، ما عندكم ما تقدروا لي، اقسم بالله. وهذا الخير ياك من اللي بداته، ما تطلعوا لي حاجة فيا انا ما تزعزعوا فيا، راكم غير كنتو ايتم دا congé دا congé. لا الجمعة كان عندنا رمضان، والسبت لا، والسبت عندنا la Noël. واه السبت عندنا بابا نويل، بابا نويل جا ما معليش. سامع لي الشعار. ايوا والجمعة عندنا رمضان. مزية خافوا الجمعة، ما داوش اثم الجمعة مني انا، ما كانوا هادو ولاو يدخلوا يعايروا ويدوا الاثم بزاف مني. هذا خلينا حبه كل تينا وسكت عليا، اللي بغى يعاير الله يهون عليه. قلت لهم ما ساش كاع عليكم، يا ما قيمكمش يا لا ماش غادي نقول. الله يهون، احنا واحد متربي متربي. انا عندي غير متربيه خواتاتي الحمد لله يا ربي يا ربي. بصح غادي نزيد غادي نعلمهم حاجة اللي قاري يعرفها. بكري الشيرات كانوا يحلوا les comptes les faux comptes بالتليفون، دروك بالايميل. شفتوا شات وحده عندها ايميل تاعها اسم ايميل، ما تلوموا غير روحكم. اللي زدت commentaire خاصني نحشم انايا، نحشم على خاطر كاينين ناس بغاو يطلقوا على خاطر هاد المعاير، خاطر حكمتهم وبغاو يطلقوا، غير حشمنا من رجالتهم، حشم راجي من رجالتهم، ما بغاش نوصلوهم الطلاق، خاطر قبضناهم وحلفونا. بصح هاد الخطرة ما طلق حتى وحده، خاطر الايميل يجبدكم كشموك يجبدك. هذه هي الحمد لله يا ربي. دروك جيت جمعة القهوة نسيت انا. لا انا غير نهضر. الله يهونها قليل يا نهود تاني ال niveau تاعي، نهود مع هادو الناس. قالوها لي خواتاتي والله قالوها لي. ما نهودش ال niveau. حامضه ال niveau تاعي حامضه ايامهم. تعرفوا الشات اليوم نهار جا شباب الحمد لله، نهار غير تاع غابه صار فوته نهار شباب والله لا ضحكنا. شوفوا كانوا جمع تاع ضحك زعاقه، مساكن يهضروا السلفات غير على روحهم على وليداتهم. لا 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 toujours الجماعة تاع المسكين تجي شابه والله. الا جمعنا الشير وضحكنا، جات ميمتها موت هذيك جارتي، جات امها مسكينه جمعت قهوت معانا، وثاني قضت طريق شاورت مسكينه، حطت قهيوه، ضحكنا لعبنا براس ما جبدنا، قعدنا نضحكوا غير زفات غير ضحك. تحليش براس ما لا ضحكنا غير الشير، قعدنا نضحكوا غير والله، جبدنا غير هادي تجبد هادي الضحك، surtout هادي مرنكين زعما هادو السلفات زوج مرنكين، يبغوا غير الزهو، يبغوا غير الضحك، يبغوا غير اللعب والله العظيم. هادشي قلوبهم بويدين. هادي هي. انا بروحي لو كانت تدخل سمحت تدو غير صلاة الفجر، انسان يدير غير صلاة الفجر الصباح يا سيدي، غير astuce من عندي تدوها الشيرات. كيما غدوه عندي الصباح غادي نروح عندي قصباي، نبغي نروح نصيد، نبغي نصيد البولبو. اللي يفهم عباك بولبو عندها بزاف كالعين. ايوا قالوا لي دروك انا غادي نصلي في البحر في الفجر. والله يا الشيرات كاين بولبو راه داير حال في الروشي، غادي نروح نصيد. انا الحمد لله عندي محتوى تاع الطبخ، همسات، نصائح. الصباح هذاك تدو غير فاجر، اسيدي تدو مني انا غير عندي حاجة، خلينا les recettes تاعي ما فيكم تدوهم عندي، انا نعطيهم لكم غير فاجر، صلاة الفجر. هاي الشهرة كتبت لكم باللي درت لكم épingle هذيك اللي كانت مغبونه تاع غزوات، اللي كانت تشكيل وبغات تطلق، كنت ننصحها ربي يفرجها عليها. راه يدير لي صايرة درت في حال page في الفيسبوك، يدير لي commentaire على الكاطو، يا ترى شدا كاع الوصفات تاعك. حنا نتمنوا الخير والله، نفرح والله، لا نتمنى غير الخير لخواتاتي والله العظيم. قال لك المسلم ماذا به يدعي لخوه بالخير. والله اش نتمنى لكم غير الخير والله العظيم. خاطش على انا ماذا بيا اللي يقول عليا الشر نفرح وانا نقول خير. علاه نقول خير؟ خاطش نعمر غير روحي نعمر الكابا، نعمرها الحمد لله. انا ما نعرفكم هاد l'écran يجمعنا، غير هاد l'écran الزجاجة هي اللي تجمعنا. عرفت خواتات حكا نسيت باش نقولوا غادي نحلوا chaîne في التلفزيون. روحي فوتي انا هذا رمضان قرعوا مسلسل تاعي. لا غادي نحلوا ولا chaîne جديدة في التلفزيون، التلفزيون تاع privé انا وياه. لا غادي. هذيك chaîne شابه هذه. تاعنا انا وياك privé. Chaîne télévision في التلفزيون. تلفزيون من la chaîne privée دروك. باش هادو اللي يكرهوني يجوا عندنا التلفزيون باش يشوفوا، باش الناس تشوف يشوفونا. وجوههم، ها باش يعرفوهم. صح. ويدخلوا عندنا ثاني يهضروا. ان شاء الله ان شاء اش الله. غادي نديروا زعما؟ عطيني ونعطيك سموها. وجه La chaîne. لوجه. لا، la chaîne سموها عطيني ونعطيك. اي صاي. هذه. انتظرونا قريبا. هذه الشيء بعد نكمل معكم هذا الروز. المخرج انا. ومخرج الحصه سي كادو. أي، الممثلين باينين. وربي يوفق وليداتكم. شو عندكم غدوه انا؟ Allemand و français. أنا اليوم داروا اليوم صباح maths، عشية درت anglais. 8. أيوة، دخلت 8 خرجت 10. الأربعة تكمل، الأربعة شواله ديروا جغرافيا فلسفه. ايوا غدوه les langues تاع الاء، غدوه المهم كاش واحد عنده عرس ولا يقولنا يعرضنا حنا. يعرضنا كاش عرس تاع باقي عرس. كاش ما عرس ولا يعرضنا نجو. هيا. حنا ما نحشموش نجو نقولها لكم. نقول لكم تهلاو في روحكم الشيلات. جاي انا وغير انا عمشي عندي واحد ال costume ينبغي نلبسه. Costume من العرس تاع انا في والله خاطر أنا في راجلي. خاطري والله انا باغي ندير هذيك الاغنيه تاع حكا يقول لها تاع هاي سوا عروسه. لا، الاخرى. تاع تاع الريطيطيط. هذيك شابه. الريطيطيط الريطيطيط. ماشي احنا في وقتنا. انا قافت. ماشي ما كاش نقافت حنايا. لا، في وقتنا كان sérieux. ما كاش عندنا كنا نقافت. نحشمو. انا déjà دخلت بالعشار، هي باغي ندير خطره زعما ندير خطره، عندي واحد ال costume في بابيون كبير كحل. هاي تاع. وانا معليش انا نجيب هذيك تاع الريطيطيط. انا قافت الشيرات. نقول لكم تهلاو في روحكم خواتاتي، الى فيديو اخر. نبغوا نزعقوا معاكم، هذا ما كان، نبغوا نضحكوا صاي والله. ضحكوا ضحكوا قسما. شوفوا والله لا الموت، والله ما راك. شوفوا انا اليوم غادي لخدمتي قيطون حدا الخدمه حدا دار الشرع. شوف هذه قسما هذه لا هذه غادي هذه هذه. والله لا كل يوم هاي تبغوا عيشوا والله. عائلة ماحي موسى نقول لكم عظم الله اجركم. هذه صاحبتي خالتها الشيرات ماتت اليوم. شوفوا ملي كنت نقرا صغيره بزا نعرفها، كانت مربيه معهم خالتهم وتقولي اختهم. هذه déjà انا ما مع امها في حوش واحد كانوا ساكنين. هذه اليوم خالتهم تم الخير الله يرحمها، واحد الانسانه شوفوا ربت لهم ولادهم، توصل تدير marché مسكينه. ونصيحه واحده اخرى دو تاع النبي عليه الصلاه والسلام، الانسان منين تصبح. انا والله شخطت هكا نقول له بن عمي شهريه مازال ومنا، بصح من نعرف بلي عندي قوت تاع نهار. شوفي من يكون عندي قوت تاع نهار دو غير بهذا الحديث، من تنوض الصباح زعفان يقولوا بصح الرسول عليه الصلاه والسلام قال؟ مادام عندك قوت تاعك تاع نهار وراك في صحه، هذاك هو الكنز. خاطش علاه غدوه ما نعرفوش لا سكون نقعدوا حيين ولا لا. المهم الانسان يعيش هذيك اللحظه، يعيش يضحك يلعب هو وليداته وزوجته وداره والسلام عليكم ويا والكاش ما عندها رزق يقولوا لنا نجوا نكاسموا. ايوا قلت لكم هذه قالت مسلمه اليوم شير، قالت لي رشيد لقيتها، قلت لها شنو نتفرجك نبغيك، قلت لها ثاني من الخير نبغيكم حق انا بنتها خاطش بنت اختها كتقرا معايا وامها مع امها كانت تسكن في رحبه. قالت لي ديري dédicace مول الخير، درت لها dédicace كون معاك مول الخير الله يرحمها، درت لها dédicace. قالت لي رشيد ديري dédicace باش نسمعها، درت لها dédicace. نقول لكم مع السلامه، فيديو اخر روتين اخر. والله خطيكم النميمه، خطيكم والله المطرة غير ترفد. معليش. مع السلامه. الله يهدينا ويهدي خوتنا.